مستمعينا، فقرتنا الصحية راح نتكلم عن أسباب الشخير أثناء النوم وطرق علاجه. أنا بمكان وأنتي بمكان، أنتي عارفة ليه؟ وينك في؟ مش على الهواء، منقول بعد الهواء. أنا فقرة صحية ثانية فاتحة وأنتي فقرة صحية. بس يلا نتكلم عن الشخير، ليش لا؟ نشوف الناس اللي يمكن في ناس كثير تشخر، فيمكن يعني من يشخر؟ من اللي يقول لنا بالتعليقات إنه ما يشخر؟ حد بيقول لك. السمين قصده علينا عادل، قصده علينا اللي مصاب مو صحيح والله. قصده علينا عادل. أني ما شخرش يا عادل. أنت مو سمينة. هو يقول لك يعني أكثر من كذا سمن؟ لا عادل، في ناس نحاف ويشخرون، يعني وقائع. ايه بس لا تقول، يعني لا تقول انه ما في الاغلب. طيب يقول شو اسمه هيثم، يقول ما بش واحدة حبيبها يشتي يحرق الدنيا عشانها، متنا برد والله، متنا. طيب خلينا نقرأ الفقرة. سبل عبسي تقول يا ناهد بدي أغنية الحماقي. بنشوف العادل إذا خرجنا من البث بتنضرب يا سبل. بس في أغنية توقع، طب واحدة وبلاش كل ده يجي مرة واحدة. إيش رأيك يا سبل؟ نغني لك إحنا؟ خلاص كذا ما راح ينقطع البث. طيب نقرأ الفقرة بعدين نطلع لأغنية حمائي. يلا. صعدة FM، صوت السلام.